ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هناخد شويه تريكات وحركات كده علشان خاطر تسهل علينا اكتر تنس احنا مش بنحبه وبنحس انه صعب خالص، وهناخد تريكات والعاب في كل خطوه وفي كل حته في التنس ده، فهيبقى ان شاء الله اسهل طن عندنا واكتر درس احنا بنحبه خالص. ويلا بينا نبتدي. الدرس بتاع النهارده هو لو باسي كومبوزي. طيب في البداية علشان نقدر ندخل البيت والكهف بتاع الباسي كومبوزي ده لازم نعرف ايه هي المفاتيح بتاعته وازاي اقدر ادخله. طب ايه هي المفاتيح دي؟ زي مثلا كلمة ايار يعني امبارح، او افانتير، وافانتير يعني اول امبارح، او لو حطينا كلمة باسي يعني اللي فات ورا اي يوم مثلا او اي حاجة. يعني لو قلنا مثلا ماردي باسي يعني التلات اللي فات، او لا سمان باسي يعني الاسبوع اللي فات. وطبعا زي ما احنا عارفين ان كلمة سمان دي كلمة مؤنثة فبيتحط في باسي في الاخر. نفس الفكرة برضو مع كلمة درني يعني اللي فات، فلو قلت مثلا لو موا درني يعني الشهر اللي فات، لاني درنيير يعني السنة اللي فاتت. وأني برضو زي ما احنا عارفين هي كلمة مؤنثة فيمينا، كلمات الإي اللي هي درني، ففي المؤنث بتبقى ياغ زي لاني درنيير. أو لو بتكلم عن سنة معينة فهقولها ازاي؟ هقول 1995. أو لما اجي اقول إليا، بس خلوا بالكم هنا إليا مش معناها يعني في او موجود او كده، لا، إليا هنا يعني من 5 ايام، من اسبوع. فلما اقول إليا 5 جور يعني من 5 ايام، إليا une semaine يعني من اسبوع فات. طيب هل لازم الكلمات دي تبقى موجوده في كل الجمل؟ لا مش شرط، بس هي دي عامه بتبقى كلمات مفتاحيه او دلاليه على ان دوت الباسي كومبوزي. لو باسي كومبوزي من اسمه يعني ماضي مركب يعني بيتكون من كذا حاجة، متركب من كذا حاجة. بيتكون من auxiliaire يعني helping verb أو فعل مساعد اللي هو بيساعد عشان يكون التنس دوت الباست دوت، وكمان البارتيسيب باسي. والبارتيسيب باسي ده اللي هو التصريف الثالث أو الباست بارتيسيبل في الإنجليش. طب عندنا في الأوكسيليير في الفرنسي دايما 2 أوكسيليير أساسيين بيكونوا أغلب التنسز عندنا، اللي هما ايه؟ verb avoir وverb être. verb avoir وverb être دولت اللي احنا كلنا عارفينهم وبنصرفهم في البريزون. ازاي؟ verb avoir هيبقى j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, il أو elles ont. وverb être في البريزون هيبقى je suis, tu es, il أو elle est, nous sommes, vous êtes, il أو elles sont. البارتيسيب باسي ده بقى فسهل خالص. يعني لو عندنا البريمي جروب اللي هو نهايته er دوت بيتشال الer ونحط ايه؟ ونحط اكسنت ايجو اللي هي الاو وعليها الشرطة ديت اكسنت ايجو. زي مثلا دوني، فيرب دوني يعني يعطي او يدي. في البارتيسيب باسي هنشيل الار وهحط ايه؟ اكسنت ايجو، هتبقى دوني برضو نفس النطق بس بيتغير في طريقة الكتابة. انما الدوزيام جروب اللي هي نهايتها اي ار اللي هي بالانجلش اي ار بيبقى ايه؟ بنشيل الاي ار ديت ونحط اي بس، فيبقى زي مثلا فيرب فينير هشيل الاي ار وهخليها اي بس هيبقى فيني. طب ما الكلام سهل اهو. بس خلي بالك في ايه؟ في لي فيرب irrégulier. الirrégulier دولت اللي هم مالهمش قاعده. يا ربي لا ما تقلقوش، لان احنا هناخد شويه تريكات قدام كده علشان خاطر نسهل خالص لفيرب irrégulier دولت ويخليهم بدل ما هم مالهمش قاعده لا نطلع منهم كده كام قاعده كده اهوت صغيرين وبسطه يسهل علينا جدا حفظهم ويبقوا سهلين خالص. طب وانا هعرف منين امتى استخدم فيرب افوار او الاوكسيليار الهيلبينج فيرب افوار وامتى هستخدم يعني هشم على ظهر ايدي مثلا، ولا مره هختار كده ومره هختار كده؟ هي قاعده بسيطه خالص هنعرفها، بس لازم نبقى فاهمين احنا ليه بنختار فيرب افوار وفيرب ات. مش عايزاكم انكم وانتوا بتشتغلوا كده انكم تكتبوا وتحفظوا وتصموا كده اهو خلاص. هو عامه فيرب افوار بيبقى في اغلب الحالات او مع اغلب الافعال بنستخدم فيرب افوار. وتعالوا معايا اما اقول لكم ليه احنا ما ينفعش
ينفعش نستخدم بدل فيرب افوار نستخدم فيرب اتر. لو جينا مثلا في الجملة بتاعت جي مانجي، جي مانجي يعني ايه؟ يعني انا اكلت. طب لو انا قلت بقى لا انا مش عاجباني ايه جي مانجي دي، انا بقى عايزه اعملها جو سوي مانجي. جو سوي مانجي يعني هعملها هصرفها مع فيرب اتر مش مع فيرب افوار، انا حرة بقى. لا ما ينفعش. عارفين ليه؟ لان جو سوي مانجي يعني انا اتكلت، انا اللي اتكلت. يعني مثلا طلع عليا وحش مثلا ولا طلع عليا حوت واكلني، يبقى ما ينفعش خالص اني ابدل بدل فيرب افوار احط فيرب اتر. تمام؟ فانا عايزاكم تبقوا فاهمين الموضوع، ما يبقاش الموضوع حفظ وخلاص. طيب عندنا اكزامبل تاني، مامير افي ان ديليسيو جاتو، يعني ماما عملت تورته ومذاقها حلو. يعني الا ايكوتي دو لا ميوزيك، هي سمعت موسيقى. ils ont chanté une belle chanson، يعني هما غنوا اغنيه جميله خالص. ففيرب افوار دوت بيستخدم تقريبا مع اغلب الفيربات، هو طيب كده وبياخد اي فيرب معاه وبيستجيب لاي فيرب تقريبا. انما فيرب اتر ده لا، ده برانس، ده يعني شايفين الزعبوط اللي فوق راسه دوت اللي هي الاكسون سيركونفلكس، فده لابس شابو كده ومتنك كده هوت على الاخر. ولا ده انا يعني اختار بمزاجي ايه الافعال اللي تبقى معايا وايه الافعال اللي تبقاش معايا. فايه الافعال يا سيدي اللي انت عايزها معاك؟ انا عايز افعال كده اللي هي تكون ايه، ناس معتمده على نفسها، افعال كده بتعتمد على نفسها. يعني ايه افعال بتعتمد على نفسها؟ يعني لفيرب ريفليشي او برونومينو، يعني الافعال اللي هي ذو ضميرين اللي هي بتبتدي بسو. يعني ايه الكلام دوت؟ انا بقدر اعتمد على نفسي، يعني انا ما بقتش نونو. يعني عارفين زي في ايه؟ يعني مثلا لو اخدنا اول فيرب اللي هو سو لافي، يعني بيغسل لنفسه او بيغسل نفسه يعني. تمام؟ لان احنا بقينا كبار كفايه، مش محتاجين انه مامي مثلا تيجي تمسك ايدين البيبي بتاعها وتقعد تغسلها له. نفس الحكايه فيرب سكوشي، يعني انا اللي بخش وبنيم نفسي، مش بحتاج ان مامي في البرسوي اللي هو السرير اللي بتقعد تهزه كده وتمرجحه للبيبي علشان خاطر ينام. لا انا كبيره وبعرف انام لوحدي. سابيي يعني يلبس بنفسه. سماكيي يعني انا بحط المكياج او الميك اب لنفسي، مش زي برضو ان ميك اب ارتست تيجي وتحط لي الميك اب، انا بعتمد على نفسي. سرازي يعني يحلق دقنه، انا راجل كبير واعرف احلق دقني لنفسي. او سبروميني يعني انا بفسح نفسي بنفسي. يعني ايه؟ يعني مثلا لو كانت بروميني من غير السو، من غير الفيرب ريفليشي، فدي ممكن تبقى بمعنى اني زي مثلا بفسح البوبي بتاعي، بفسح القطه بتاعتي. او سبريزونتي يعني انا بقدم نفسي لحد، لكن بريزونتي لوحدها يعني اقدم الشخص التاني اللي معايا. ففيرب اتر زي ما قلنا متنك فيها وعايز مش اي حد كده، لا ده عايز فيربات اللي فيها ايه، اعتماد على النفس كده. طيب يا سيدي احنا موافقينك هناخد الفيربات اللي فيها اعتماد على النفس كويس كده يا استاذ ات. لا ده انا في كام فيرب كمان انا عايزهم، هم ايه؟ ال14 فيرب دولت 14 فعل سهلين خالص ومتقسمين واحد وعكسه. فيعني لو حفظنا 7 يبقى كده احنا حفظنا ال14 على بعضين، لان هم سهلين. وكمان هنعمل بيهم تريكات كده ولعبه لذيذه كمان دلوقتي عشان خاطر نعرف نحفظهم بطريقه سهله. ال14 فيرب هم فيرب الي يعني يذهب، عكسها فيرب فينير يعني يجي او ياتي. يعني فيرب بارتير يعني يمشي او يغادر، عكسها فيرب اريفي يعني يوصل. بعد كده فيرب باسي يعني يمر، وعكسها فيرب ريتورني يعني يرجع. فلو هو مر من حتة يرجع بعد كده تاني. فيرب سورتير يعني يخرج، عكسها فيرب انتري يعني يدخل. فيرب مونتي يعني يطلع، عكسها ديساندر يعني ينزل. نتر يعني يتولد، مورير يعني يموت. في بعد كده اخر فيربين رستي يعني يبقى او يظل على الوضع اللي هو فيه، وعكسها تومبي يعني يقع او يسقط. طيب تيجوا ناخد كام اكزامبل كده، يعني كام مثل كده عشان الموضوع يبقى واضح وسهل بالنسبه لنا. Je me suis lavé les mains. أنا غسلت لنفسي إيديا. والسو قلنا مع جو بتتحول لم، يعني je me tu te il se elle se nous vous il و elle بالأس اللي هي في البلورال يعني بتاخد سو برضه. محمد
et Ahmed sont descendus du train. يعني محمد وأحمد نزلوا من القطر. Les passagers sont montés dans l'avion. يعني الركاب طلعوا أو ركبوا الطيارة. طيب احنا طبعا شايفين انه في حروف كده في الآخر بالأحمر، ديت اللي هي ايه؟ اللي هي الأكار أو التبعية. ما تقلقوش منها خالص، عشان احنا هنعمل لها فيديو مخصوص هنعمل فيه تريكات وحركات كده يسهل علينا خالص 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 الأكار دوت. هنعمل لعبة صغيرة نطبق بيها الكلام دوت. اللعبة دي علشان خاطر اني اعرف احفظ كويس ال14 فيرب دولت ويبقوا سهلين خالص خالص بالنسبة لي، وكمان هنحفظهم برسومات وبحركات وبلعبة جميلة خالص بحيث انها تفضل في دماغي على طول. كان في بنوتة جميلة خالص خالص اتولدت في 2001. اتولدت في 2001. فهتكتبوا نيميرو 1 يعني رقم 1 في الكومنتس تحت على الفيديو. هتكتبوا يعني ايه اتولدت. وكانت من صغرها بتحب الشوبينج جدا، وكانت بتغادر، انا قصدي اني اقولها باللغه العربيه عشان تبقوا فاهميني، بتغادر بيتها او بتسيب بيتها علشان خاطر تروح تلفلف على المحلات وتعمل شوبينج. يبقى نيميرو 2 بتغادر بيتها، بتسيب بيتها علشان تروح وتلفلف على المحلات. وعلى فكرة انها تعمل شوبينج بالفرنسي اسمها فير لا كورس. وكانت بترجع البيت ومعاها شنط كتير خالص. هتحطوا 4 أفعال بمعنى ترجع او تدخل البيت او توصل. وغير الشوبينج اكتشفت من صغرها انها بتحب الرياضة جدا، وكانت بتخرج تلعب بالعجلة كل يوم الصبح. فقررت انها لازم تشترك في الجيم، ولما كبرت بالفعل اشتركت في الجيم وبقت كل يوم الصبح بتروح الجيم بتاعها. وفي اي حتة كانت بتروحها لما بتشوف السلالم كانت بتفضل تنزل على السلالم العادية مش السلالم المتحركة. وكانت كمان بتحب اليوجا جدا وبتفضل ثابتة على الوضع ده بالساعات، وما كانش بيهمها حتى لو الوقت عدى ومر. وكمان كانت محترفة رياضة التسلق على الجبال، وكانت بالذات بتحب تطلع على القمة بتاعة جبال الألب. وفجأة رجليها فلتت واتزحلقت ووقعت من على الجبل وماتت صاحبتنا. repose en paix chérie. على فكرة كلمة repose en paix ديت اللي هي زي في الانجليش rest in peace اللي هي RIP rip اللي احنا بنكتبها دايما لما حد بيتوفى، ودي اساسا متاخدة من اللغة اللاتينية اللي هي ارك يسكت، ودي بمعنى اني بتمنى للانسان اللي توفى انه يرقد في سلام. repose en paix. طب هستنى من كل واحدة فيكم انها تكتب ال14 فعل الترتيب بتاعت القصة اللي احنا عملناها دلوقتي، تكتبوها في الكومنتس تحت. طيب تيجوا نلعب مع بعضينا. هنلعب مع بعض دلوقتي وهنختار ما بين يا ترى هنعمل فيرب افوار ولا فيرب اتر. بعد كده مش عارفة افوار ولا اتر. اشوتي ان بالميزون. بس هنا هو انا مصرفة وعاملة كل حاجة. كل اللي احنا هنعملها هنختار يا اما افوار يا اما اتر في الجملة دي، وطبعا هتصرفوا فيرب افوار في البريزون او فيرب اتر في البريزون. ما فوازين يعني جارتي انتري دون ليموبل. انتري يعني دخلت في العمارة. بعد كده حصل ايه بقى الجارت دي؟ بوركوا نقط ال ديسوندي au troisième étage. يعني ليه نزلت الدور الثالث. بعد كده جو مي لي فوتاي او صالون. جو يعني انا، مي اللي هو فيرب ماتر يعني حط او حطيت، لي فوتاي او صالون يعني الكراسي الفوتاي اللي هي الكراسي اللي بتبقى بايدتين كده في الصالون. لا فام دو ميناج يعني الست اللي بتشتغل بتنظف يعني الشقه. نتوايي ما شامبر يعني نظفت اوضتي. طيب علشان خاطر الدرس ده صعب جدا فحلوا الالعاب دي تحت وانا هرد عليكم كلكم وهقول لكم اذا كان صح ولا غلط، واللي غلط ايه الصح بتاعه وليه عملناها بالطريقه دي. وما تنسوش الفيديو اللي جاي هيبقى عن التريكات بتاعت التوعيه يعني الاكل.